سلقنا البيض وسوينا احلى ريوق مع شاي تخدير. شوف المكان ايش قد حلو. وهسه شنو اشتهينا؟ اشتهينا نسوي خبز بدهن. حضرت العجينة كامل وهسه راح نشوفكم الطريقة. واكيد بعد ما صار الشاي وشربنا وكملنا، هسه اشتهينا نشرب نسكافيه، قلاص النسكافيه، وبهيج مكان. وشوف ايش سوينا على باله. هسه راح اسوي لك اطيب خبز بدهن. شوفوا ايش راح اسوي هسه. شوفوا العجينة مالتنا جهزت. وهسه راح نخدر الشاي خبز بدهن. وهيجي كانت قعدتنا المرتبة، وهسه كملت ويا قلاص الشاي، خبز بدهن وقلاص شاي، وعلى هيجي أجواء.